يا رمي ما غير ضربوا والله. تبارك الله على سعيد. كبت الخيل على خيل خير يا زعيرة. يا رمي ما درسوا ما قلتونا يا ويلي ويلي عدوي ويلي بويا ويلي ويلي والخيل ورا المكحل ورا سر الشيخ ورا علم الشيخ ورا في الحبة ورا في المرض. بلاتي بلاتي بلاتي، يلا حطوا ريالك هارو غار مويا. سي سعيد، واش عمرك جيتي لدار السلام؟ اول مرة، شرف ليا نكون معكم في دار السلام. كي جاك هادشي؟ تبارك الله هادشي زوين هادشي. مبرع. عالمي هادشي والله العظيم بالله. منظم. ما عمري شفت هاد كنخدم في عده مواسم في المغرب كامل، ولكن دار السلام كيوقع عندها واحد اللون ديالها اللي خاص، اللي كتكون المنافسة على البطولة ديال المغرب ديال المغرب كامل. سعيد، الجمهور اللي عزيز عليك تفرج معاه وتتبرع وتخرج داكشي من فوادك. من طبيعة الحال البار ديال موالين الخير هما اللي كنتفرجوا معاه مزيان، وكتخرج داكشي اللي من القلب ديالك، داكشي اللي كيبغوه هما. الموسم. كتغني على المقدم ديال موالين الخيل، وتغني على الناس اللي كيكونوا معاه، وكتغني على الخيل اللي منوعة، تغني على الدهم وتغني على القمري وتغني على بزاف ديال الحوايج. وملي كتحضر وكتكون انت مولوع بالعيطه الزعريه، انت مهزوز. بالعيطه الزعريه، وكيبان لك اش غيتغني. الكلام على موالين الخيل من طبيعة الحال. وهذه اللي درتي ديال عاودي برقي، شكون يجري قدامه؟ كون صدت قوامو كون وليت علامو. هذه راه كون صدت قوامو نعود علامو. هذه درتها في 2018. برقي شكون يجري قدامه؟ ولكني انا تنشد الجامو، هيا راه كون صدت قوامو اللي نعود علامو. كتكون واحد الحاجة اللي ديال التراث ديال الاصيلي ديال موالين الخير ديال التموريضه، في ساعة كتشنع ماشي وكتطول. احنا ملي خدمنا مع الشيوخ الاولين اللي علمونا العيطه الزعريه وعلمونا هادشي ديال ركوب الخيل وديال الشجعان، راه حنا باقي محتفظين هادشي. سعيد، واش التعزيز عليك تركب تاع العود؟ من طبيعة الحال انا الوالد ديالي كان مقدم ديال موالين الخيل. بصح نيت. اي في ثلاث ديال الولاد فيني نخيله. كنقدم ديال موالين الخيل. على الخارجة موجودين نتوما. الحمد لله. وكاين واحد الدريه بنتي دابا كدير الفروسية، وديك الموهبة ديالها هي تولي مقدمه ديال موالين الخيل. ان شاء الله. ان شاء الله. انا غنولي مقدم. يلا سيدي المحرك المغنية ونمشيو حدا الخيل. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الوليد غتمشي معنا ولا تبقى راقد هنا؟ لا كيف غير انت. ضروري يمشي معنا، ضروري. نوض عكز معنا، نوض. هذاك هو الملح. نوض. يا بسم الله. يلا. كيف بغيت انت؟ غادي. ها ولا خاصك المركوب؟ لا. زيد. المركوب عندي.